السلام عليكم، مرحبا بكم في حلقة جديدة من دورة مع عادلة. كل يوم نطرحوا موضوع على الشارع الجزائري ونجيب لكم آراء الجزائريين. وش رأي الجزائري في المرأة العاملة؟ يلا تبقوا معنا. ਤੇਰੀ ਆਈ ਸ਼ੇਡਸ ਬਲੈਕ, ਤੇਰਾ ਫਿਗਰ ਸਲਿਮ, काश तेरा मेरा कोई बन जाए सीन, तुझे डेट पे ले जाऊं। وش رايك في المرأة اللي تخدم؟ المرأة اللي تخدم؟ انا ليا ما فيهاش. علاه؟ Parce que شوف، نكذب عليك، يقول لك الراجل هو كلش، ويقول لك كل راع مسؤول عن رعيته. الراجل هو مسؤول على المرأة باش يخدم عليها، والمرأة مسؤولة على دارها، تقعد في دارها. انا ما بالنسبة لي ما تساعدنيش مرأة تخدم. علاه؟ هكذا مرأة تريح في الدار. Mon avis sur une femme qui travaille, bah, c'est bien, elle participe au foyer et si elle veut travailler, elle travaille. C'est une bonne chose, moi je trouve. اش راح نقول لك يا اخو، المراة اللي تخدم راهي حره، بصح انا par rapport ليا انا ما كاش كيفاش باش مرتي. انت تخير المرأة اللي تخدم ولا ما تخدم؟ تخدم. مع oui، parce que الوقت تبدل والمراة تحررت بزاف طرق. كاين المراة يقول ما يحبهاش تخدم، بصح تلقاها تخدم في الدار. انا مع المراة اللي تخدم عادي. Normal، كل واحد وكيفاش يا normal. انت spécialement؟ انا spécial normal عادي. من هذا الوقت اللي رانا فيه مليحه، فيها سلبيات وفيها ايجابيات. شنو هما السلبيات، شنو هما الايجابيات؟ ايجابيات تعاون الراجل في بزاف صوالح. سلبيات؟ السلبيات ما تقومش بصوالح تاع الدار. تعجبني انا المرأة تخدم surtout في ذا الوقت، تعاون الراجل، تعاون. نعم. هذه. انت تدي المرأة اللي تخدم ولا ما تخدمش؟ ها؟ انت تدي المرأة تخدم ولا ما تخدمش؟ اللي تخدم.